كي نقول لك بلال بن زيري، بلال ابن زيري، راك وعلاش راك دير هكا؟ ما فهمتش. راحت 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 خلاص. راحت. علاش؟ واش تفكرت؟ بلال بن زيري خلاص، دولة الزيرية. الدولة الزيرية تفكرتها؟ اه. الأشير تاعها وين جاي؟ استغفر الله. Normalement أكد البرج. البرج؟ Normalement البرج. دور دور دور. برج ومدية. قالوا البرج بإذن الله. بلال بن زيري عاش في البرج؟ بن زيري عاصمة. عاصمة ماما. بن زيري. وكي نقول لك زيري بنو مناد الصنهاج. ترك. هذا اسم عاصمي. اسم عاصمي. وشنو؟ اسم عاصمي صنهاجي. متأكد؟ ماما. يا ربي ابن زيري. محمد الأمين، عطيني بيدك الإجابة الصحيحة وراك. الله أعلم. باي باي. الظلام هذا. حتى محمد أمين غلط، قال la même réponse ديالك أنه هي برج بوعريريج. راني جيت نطمنك أنا ونأكد لك باللي روح راك رابح خويا، روح راك رابح. اي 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 اي. جاي في قصر البخاري في مدية.